دكتورة سارة، أنا عملت هوليود سمايل وأسناني بقت جميلة وبيضة قوي. بس عندي مشكلة إني عشان مدخنة لون اللثة بتاعتي غامقة ومضايقاني قوي. إيه الحل؟ الحل دلوقتي بقى أبسط مما تتخيلوا. دايما العيان بعد ما بيعمل هوليود سمايل، وبالذات نوعية البيشنتس اللي بيفتحوا درجة أسنانهم لدرجات فاتحة قوي، بيبقى عندهم مشكلة إن اللثة بيبدأ يبان الغمقان بتاعها، لأن بقى فيه كونتراست كبير في الألوان. بس دي ما بقتش مشكلة تماما، لأن حلها أبسط مما تتخيلوا. الحل بيتعمل في خلال 10 دقايق بالظبط، من غير بنج، من غير وجع. تكنيك بسيط عن طريق الليزر، ما بياخدش 10 دقايق فعلا. بنقدر نرجع اللثة من اللون الغامق للون الوردي الصحي، ترجع زي الأول وأحلى كمان. بعد التكنيك دوت ب 48 ساعة بالظبط اللثة بترجع لطبيعتها تماما، مفيش أي ألم. ده قد إيه بيكون مريح للعيان. عندنا كمان هنا في دار الجمال أحدث أنواع ليزر وأحدث تكنيكس في أجهزة الليزر اللي بتضمن عدم وجود ألم، وكمان ما بنحتاجش إن احنا ندي بنج حتى للبيشنت during التكنيك ده. أنتم أيضا تستطيعون الاستفادة من الاستشارة المجانية في دار الجمال عبر صفحتنا على فيسبوك أو إنستغرام أو عبر الواتساب ليصلكم الرد فورا.